تعالوا خلينا نشوف هذا الترند اللي صار بالتيك توك. صافن شدز لك وردة لو قلب لو بس بدي ترى والكوكب اليومي. هو هذا الترند، بس يعوجون حلقهم ويقولوا I miss you. اغنية شي يسحب لو فوقها صايرة ترند بالتيك توك. طبعا مسوين 5000 فيديو عن هذا الترند، فتعالوا خلينا نشوف شوي نقلب بيهن. okay، هسه خلينا نشوف لنا كم فيديو ونعبر على غير ترند، لان بهذا الاسبوع صارت ترندات هواية. صافن شدز لك وردة لو قلب وحرت بيش بدي ترى زين ترى miss you، وليش نزلت جوا؟ I miss you يعني اشتاق لك، ليش تبغى تجوا؟ كوكب اليوم يشعل وجهك يا حب. ما ادري ايش اقول، من حميد منصور لا miss you، صدق كذب، هو هذا فن؟ صافن شدز لك وردة لو قلب لو بيش بدي ترى والكوكب يشعل وجهك يا اغلب الناس يصورون هيك ترندات على مود شنو؟ على مود يصعدون فيديوهاتهم. صافن شدز لك وردة لو قلب وحرت بيش بدي ترى. يا اخي ذول ما بطلوا، ما اعتزلوا من تيك توك، صار لهم ايش قد؟ صافن شدز لك وردة لو قلب وحرت بيش بدي ترى. شو التعابير الوجه؟ صافن شدز لك وردة لو وحرت بيش بدي ترى. لحظة، هاي مطلقت مني؟ لو انا غلطان، هواي احداث جاي تمر من يمي وما ادري بيها. صافن شد ها؟ صافن شدز لك وردة لو قلب وحرت بيش بدي ترى. لا جاي تحجون ويا الاغنية، لا شيء، لازم لكم طفل وهذا بالبرتقالي ما ادري ايش بيه. صافن شدز لك اها، ان شاء الله، شو الجمال، معلمني على الولد. صافن شدز لك ورد دق عمليات. صافن شدز لك وردة لو قلب لو وحرت. قال مين؟ زين لحظة، شنو هالموضة الجديدة انه يغوشون على الخشم والوجه كله طالع؟ عود يعني شنو ضامه وجهك لو شنو؟ بيش بدي ترى. انت محجبة وحلوة ومرتبة، زين شو لك بهاي ترندات؟ صافن شدز لك هاك استلم. صافن شدز لك قلب لو وحرت بيش. اكو هواي مشاهير يعني قديمين، ايش عجب ما انقرضوا؟ انا قلت هسه اكيد طفوا، ما تطفون الخاطر الله. صافن شدز لك هذا ذوق العسكري. وردة لو قلب لو هاي من السماعات ام ال wire وذني والشامه اللي حطت لها كحلة ما ادري شنو، هاي ثلاثينيه، خذوها مني. صافن شدز انت مو ليش اكتب لي ترند؟ كافي، هو فيديو واحد. صافن شدز لك وردة لو قلب وحرت بيش بدي ترى. هواي تتغمزين، بس لا انت من جماعة حربك. صافن شدز لك وردة لو قلب لو. يا اخي الولد احس ما يرهمون ويا الترندات. okay، طبعا كافي لعبت نفسي من هذا الترند، خلينا نشوف لنا غير ترند، لان ما شاء الله العراق انترس ترندات هذا الاسبوع. ولو عندك عقل بالراس ما تجرح بشر حساس. اسد قال لي ها سالمين مطلع فيديو لام اللول قديم. لا طبعا هذا الفيديو مو قديم، نشر قبل 16 ساعة بحساب ام اللول ب1,800,000، وقبلها هم نشر فيديو قبل يومين، وبسرعة الفيديوهات صعدن ترند ووصلن 400 الف like وما ادري كم مليون مشاهده، والناس كلها بالتعليقات ها شنو طلعت ام اللول، ها شنو صاير. okay، طبعا القصة انه واحد ماخذ حسابها وينشر بيه عادي طبيعي، وتخيل حتى الشرقية حكت بهذا الشيء وطلعت بنشره اخبار وقالت ام اللول باعتي بالسجن، وهاي النشرة ان الفيديوهات قديمة واحد مستلم حسابها، وطلع انه المحامي مال ام اللول انه راح يرفع دعوه على هذا اللي يستخدم حسابها. زين لحظة، هي ام اللول هل قد مهمة على مود الشرقية بنفسها تحكي عليها قناة اخبارية ايش قد ايش كبرها؟ هي واحدة من الاثنين، يا ام اللول مهمة كلش عند الشعب العراقي، يا اما الشرقية ما عندها اخبار وقالت خلينا ننشر على ام اللول. okay، طبعا هي هاي السالفة وما بيها، وبعد خلينا نشوف انه كم ترند. okay، طبعا الترند الثالث انه عن سوريا والعراق وناشرين جنود على الحدود وغير هذا الشيء، وصراحة ما اريد احكي بيه لان شوية على اليوتيوب حساس هذا الشيء، فهذا الترند الثالث نعوفه لان ما بينا حيل سترايكات وانا لساني يوجعني حتى ما اقدر احكي. المهم خلينا نشوف فيديوهات من التيك توك والانستغرام ونستمتع. انتم دخلتوا لهذا الفيديو على مود تستمتعون، فاحنا خلينا نستمتع. يحكي له بطعم الرجولة وهو كفران ما يكفر. قوم ليك قوم. كنت قاعد تخبرني. لا اعصابك اعصابك، نتفاهم وياه بالهداوه. تعال حبيبي، شنو اللي يكفر الرجال؟ يعني هو اللي خلقك تكفر بيه وانا الرجال وما ادري شنو، وتردون الله ما يقلبها بيني. بس والله هذا الولد خوش استلم، هم زين ما طلعت الفيديو كامل. صافن شدز لك وردة لو قلب لو وحرت بيش بدي ترى. يعني والله ما اعرف شو اقول، بس عندي سؤال واحد، انت مقتنعة صورتي هذا الفيديو ونشرتي ولابسه هاللبس؟ صراحة نشرت reels وعرفت بروحي شفصت مسحتي، اعترفت بغلطي، ما سديت التعليقات وخليت الفيديو ينشر وهاي يا طز بالناس، لا مسحتي، عرفت بروحي غلط. فهي شو مسويه العينتين؟ يعني عرفت بروحها غلط والتعليقات كلها عليها سب ويغلطون عليها ويقولوا لها انت بارزة جسمك، لا هي سدت التعليقات وخلت الفيديو. ينتشر، وحسابها كله عبارة عن هيك فيديوهات وساده التعليقات، لان تعرف بروحها غلط فسد التعليقات على مود لا تدوخ راسها. وخذ من شفتي بوساتك روح وهات طعمك بشفتي تعبني. هسه بعيدا عن الحركات الغريبة اللي سويتين على مود يصعد الفيديو، ولا خالتي ما تبردين؟ يعني انا اذا اريد اطلع البس كله double، لا ولابسه بالليل قصير، بالليل قد درجه الحرارة 1، شنو شاده الدفايه؟ بس اعتقد هي تطقطق من البرد، بس ضحت بنفسها على مود تطلع لنا هاي اللقطات الحلوة الجميلة. كذاب. وهم صاير ترند عن السياح انه كم واحد مخزينا قدام الاجانب انه بايع له شاي وماخذ من عنده 10,000. المهم تعالوا خلينا نشوف هذا العراقي مسوي روحه سايح، مو سايح والله ما ادري شو اسمه. المهم خلينا نشوف هذا الفيديو. استخدام هذه الكاميرا راح اوريكم حقيقة الشعب العراقي من احطه بموقف وما يعرف انه في كاميرا قاعد تصور. Hi there, how's it going? How much is it? Where is it from? What country? Like Iraq? Iraq? You speak English? Can you come help me, please? What do you want, bro? So how much is this? ايش كيلو؟ 10,000. 10,000 a kilo? 1 kilo. Where is it from? What country is it? Iraqi? Yes. How do you speak here English, by the way? Why? How, like I'm just curious. How do you speak English? How did you learn the language? You were watching the movie. Watching movies? Yes. Your English is good. Yeah, it's very good. Yeah. What's your name? Habib. So I want half a kilo from this. 1 kilo? How? No, half. How much is it? How much is it? 5,000. Can I choose my own? Yes. Okay. Can I get a bag? Yes, eat. I can eat? Yes. Okay. Thank you. Thank you so much. You're welcome, bro. Can I please get a bag? Yes. Bag. Cheese. Yeah. Where are you from? Canada. Canada. Nice to meet you. Nice to meet you too. You whole work? No, I come here just as a tourist, and then I'll go back. Is this sweet or how does it taste? You know it? No, never tried it before. Eat. Can I try? Yes. Nice. Can I choose? Yes. Okay. Yes. Thank you. Okay. No. No. This is no. Thank you. No. I'm good. I'm good. Thank you. This is no. No. This is for this and this is for you. This is for you. No, No. I swear. I'm really. I swear no. I'm really I serious. swear no, bro. هاي هديه مني. Sorry, what's that? من هديه من عندي هاي. No. Thank you. Thank you. Thank you. You see, this is هدية. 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 ضيفنا. No. Thank you. Thank you. What's your name? What's your name? زين. Sin? Sin. Sin. Thank you so much. Thank you so much. Appreciate it. Here. يا اخي ايش قد احب هيجي فيديوهات، الصراحة هواي شفت هذا الفيديو وما مليت منه، عدت اكثر من مرة بالمونتاج. يا اخي هيجي ناس بسيطين نفتخر بهم الصراحة، وهذا هو اصلنا انه احنا كرماء، بس كم واحد خرب سمعتنا للاسف. يعني صح هسه هذا الرجال باب رزقه، بس لان شافه اجنبي ومو من العراق ما اخذ منه فلوس، وصراحة مو بس لان اجنبي، من اي دولة يجينا نحطه على راسنا، هاي اصولنا العراقية. وطبعا هذا الولد اللي سوى التجربة عراقي، بس شنو عايش بكندا، ولان شفنا هواي سلبيات من الاجانب اللي يجون والناس اللي عندنا يقفصون عليهم، طبعا اغلبية كلش قليله، يمكن اقل 1%، اما باقي الاجانب كلهم متونسين ويطبون مطاعم او اي مكان ما ياخذون من عندهم فلوس. بس هاي كم حاله هسه صارت بهذا الشهر، واجى هذا العراقي اللي عايش بكندا وحب يسوي هاي التجربة. Okay، طبعا حبيت بنهاية الفيديو اختم لكم بفيديو جميل تبتسمون على الاقل بيه، وبس احبكم هواي هواي واشوفكم بفيديو جاي. See you. Cause I'm happy. Come along if you feel like a room. لحظة، دخلت like للفيديو.